صباح الخير، كي دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو جديد ومن متجر الراحة والاناقه Confort Élégance. ان شاء الله البنات في هذا الفيديو غادي تلقاو النعت بالتفصيل. حنا اليوم قررنا نديرو لكم من النعس من l'autoroute، يعني هنا عندنا الطلعة ديال اتاكادا ودعين السبع كيف كيبان لكم. هذه هي الطلعة ديالنا، الناس اللي كيكونوا جايين من كازا هذه هي الطلعة ديالنا. كدوروا عوض ما تدوروا على اليسار كدوروا على اليمين، هنا كتلقاو الشارع الكبير ديال جوهره، كتدخلوا معاه في الراس ديالو من هاد الجهة كاينه بيم، وفي الراس ديالو من الجهة الاخرى كاينه صيدلية رحيمه. هاد الشارع هذا البنات هو شارع جوهره، راه معروف ما شاء الله، يعني غني عن التعريف. كتمشيو مع هاد الشارع نيشان، ما عندكم فين تلفوا، نيشان البنات. الدخلة الاولى كتفوتوها ما تدخلوش معاها، الدخلة الاولى اللي هي هذه اللي كتبان لكم فيها la banque la BMCI الخضراء. ها انتم البنات غير خليكم معايا ان شاء الله، غتبقاو غاديين معايا حتى توصلوا حتى للمحل. يا هذه البنات هذه هي الدخلة الاولى اللي فيها la BMCI، هذه ما تدخلوش معاها، زيدوا مازال بقاو غاديين في الشارع نيشان حتى الدخلة الثانية. الدخلة الثانية ان شاء الله هي الدخلة اللي غتدخلكم للمحل ديالنا، الفرع الاول اللي فيه الاحذية. ها حنا دابا هنايا وصلنا للدخله الثانية، كتلقاو في الراس مقهى جوهره شو، ومن الجهة الاخرى كتلقاو la Bank of Africa. دخلوا مع هاد الزنقة البنات، دخلوا مع هاد الزنقة نيشان البنات، بقاو غاديين ديما مع هاد الزنقة هادي. هنا غادي يبان لكم مسجد جوهره، مسجد جوهره en face معاه فوق الساحة، تما كاين المتجر ديالنا الفرع الاول اللي فيه الاحذية جوهره ما شاء الله. هنا راه قيصرية، يعني اي حاجة احتاجيتو ان شاء الله تلقاوه. هنا يبان لكم الفرع ديالنا الاول Confort Élégance، مرحبا بكم. وبالنسبة للفرع الثاني راه تلقاوه في الزنقة اللي ورا هذه اللي دخلتوا عليها. وهنا البنات وبعد ما وصلنا للمتجر Confort Élégance كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، وحتى كلمة مرحبا قليله في حقكم البنات، كليانات ومتتبعات راقيات في المستوى اللي كيشرف الله سبحانه وتعالى عالي وعالم باللي في القلوب البنات. هادشي علاش كنقول لكم البنات خليوكم معنا في هاد la vidéo، تبارك الله ما شاء الله غيكون فيه بزاف ما يتشاف وما يتخاد، غير بثمن 99 درهم البنات la vidéo كامل. اي article غنصوروا لكم وغنعرضوا عليكم غيكون فيه ال solde ديال 99 درهم. مرحبا والف مرحبا. وانانا تبارك من الهضرة، ويا الله ندوزو للمسكي. المسكي البنات شوفوا معايا اول article في هاد la vidéo واللي غادي يكون لكم بثمن البرومو اللي كما قلت لكم 99 درهم. اي article كنعرضوا لكم في هاد la vidéo شوفوا معايا تبارك الله escarpin اللي ولا اروع من ناحية ال confort، من ناحية la finition، من ناحية la qualité، شي حاجة اللي مريحه وجدا البنات. شوفوا ليا تبارك الله كما قلت لكم بثمن 99 درهم غيبقى لكم، وكيتوفر عندنا كما كتشوفوا معايا التلوينه اللي معروضة لكم. اما من ناحية les pointures النوبة هي غتذكر لكم اشنو فيها. بالنسبة لل noir البنات بقات عندنا une seule pièce في la pointure 40. كاين الباج اللي لابسه لكم هنا نفس le modèle، ها هو حتى هو بقات فيه la pointure 40. عندنا هذا le modèle هذا شوفوا لي البنات بقات فيه la pointure 38 في ال noir، وبالنسبة للباج ديالو بقات فيه la pointure 36 ها هو. كاين هذا le modèle هذا اللي كيجي بال talon هكا بقات فيه la pointure في البيج 37 و 38 و 39 و 40. كاين ال noir ديالو بقات فيه la pointure 37. هادو كلهم البنات غادي يبقاو لكم 99 درهم في اطار la promotion. اللي بغات شي موديل ما عليها الا دير screen وتصيفط لينا. مرحبا والف مرحبا بكم البنات. البنات شوفوا معايا راه les articles عندنا محدودين، وكاين l'article اللي فيه غير une seule pièce اولا deux pièces. سارعوا اللي عجبها شي موديل ماشي تعطلوا ومني تكومونديو على l'article تقولوا لينا لا ما كبقاش ولا لا ما كاينش ولا هذا. كما عارفين ال solde هو هذا، انت وزهرك في l'article اللي غادي تختاري، حيت كما قلت لكم les pointures محدودين. مرحبا والف مرحبا. وندوزو لثاني article وندوز معكم لهذا الموديل هذا البنات. شوفوا لي ما شاء الله اللي كيجي هكا croco verni، بقات فيه la pointure 37 و la pointure 40، حتى هو في اطار la promotion غادي يبقى لكم غير 99 درهم البنات. وفي اطار les promos والهميزات البنات، باقي مستمرين معكم. هاد المرة جيتكم بهاد الصوندال اللي فيها 3 bandes، sandale ولا اروع، بثلاثة ديال التلوينات البنات، la couleur vert، la couleur blanche et la couleur dorée. حبوبات، شوفوا لي ما شاء الله، شي حاجة اللي rien à dire. شوفوا لي تبارك الله، شوفوا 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 شوفوا، خضروا لي العوينات البنات. شي حاجه، ورغم ال talon راها trop confortable البنات. la marque الفرنسية الاصل، وبعد ما كان الثمن ديالها الاصلي 280 درهم، غتبقى لكم البنات حتى هي غير ب 99 درهم. مرحبا والف مرحبا. وزنوبه دائما غتذكر لكم les pointures اللي dispo في المحل البنات. بالنسبة لل vert البنات، بقات فيه la pointure 37، 38، 39 و 40. بالنسبة لل blanc بقات فيه la pointure 41. بالنسبة لهاد الذهبي اللي لابسه لكم هذا، بقات فيه la pointure 40. ما تفلتوش ليا البنات هاد الموديل، راه شي حاجة اللي trop chic، والثمن اللي مستحيل تلقاوه شي بلاصة اخرى الا متجر Confort Élégance. دائما البنات، وفي اطار les promos والهميزات وتحطيم ودكدكه الاسعار، شوفوا لي ما شاء الله الموديل ال importé اللي كيتوفر في ماتجر Confort Élégance بثلاثة ديال التلوينات، واللي كنا دوزناه حتى هو ب 280، واللي غيبقى لكم في اطار البرومو غير 99 درهم. mais بين قوسين كما كنقول لكم، les pointures محدودين، ومع زنوبه تذكر لكم كل article على حده اشنو la pointure اللي dispo فيه. بالنسبة لل blanc البنات، بقات فيه la pointure 36 و 41. عندنا الباج بقات فيه 36 و 39. عندنا ال noir بقات فيه 36 و 40. وبثلاثه ديال التلوينات البنات، la marque ستيفان الغنية عن التعريف، حتى هي دخلت لكم في اطار les promos. بعد ما كانت 280 درهم، حتى هي غتبقى لكم غير 99 درهم. شوفوا لي ما شاء الله تبارك الرحمن، la qualité ديال ستيفان راها غنية عن التعريف، راكم عارفين بانها فرنسية الاصل مستورده. ومع زنوبه دائما وديك les pointures البنات. بالنسبة للغوج البنات، بقات فيه la pointure 39. عندنا ال bleu بقات فيه la pointure 36. بالنسبة لل marron ديالو بقات فيه la pointure 37، 38، 39 و 40. وشوفوا معايا البنات الصوندال تبارك الله ما شاء الله، اللي مغلفه كلها بواحد tissu vrai satin. حبوبات، شي حاجة rien à dire في la finition، في la qualité. دائما كنهضر على l'article importé، وبعد ما كان الثمن ديالو الاصلي 250 درهم، غيبقى لكم البنات غير 99 درهم. وزنوبه دائما وذكر les pointures البنات. بالنسبة les pointures اللي بقاو عندنا البنات، عندنا هاد ال noir هذا بقات فيه la pointure 36، une seule pièce في la pointure 36. عندنا هاد ال vert بقات فيه la pointure 36 و la pointure 37 و la pointure 40 البنات. بالنسبة او 38، pardon، بقات 7، 8 و 40 و 36. عندنا هاد الباج هذا البنات، بقات فيه la pointure 36 بوحدها. عندنا هاد ال vert هذا بقات فيه la pointure 36 وبقات فيه la pointure هذيك bleu ciel زنوبه، ماشي vert. هاد ال bleu هذا، تا انا راه تلفوا لي بجوج. هاد ال bleu بقات فيه la pointure 36 و la pointure 39 البنات و la pointure 38. alors 8، 6، 8، 9. عندنا هاد الموف هذا البنات، شوفوا ليا، بقات فيه la pointure 37 و la pointure 39 و la pointure 41. وشوفوا معايا البنات بواحد التلوينه ولا اروع، الوان زاهيه صيفية وبحريه في les articles importés. دائما la gamme او la qualité ديال CM Paris الغنية عن التعريف، بالوان متعددة ورائعة البنات. وبعد ما كان الثمن ديالها الاصلي 250 درهم، حتى هي دخلت لكم في اطار البرومو اللي غتبقى لكم غير 99 درهم البنات. اللي بغات شي لون او شي pointure ما عليها الا تسكريني وتواصل معنا. مرحبا والف مرحبا، دائما راح نحن رهن الاشارة وفي الخدمة حبوبات. ومع les prix البنات اللي à ne pas rater، الرخا والرباخه في les modèles اللي محطوطة ليا غير في les malls، في les vitrines. شوفوا معايا المول ديال الصوندال اللي كتجي هكا بالسيور بالخيوط، كتعقديها كيف ما بغيتي البنات، كتعطي واحد le charme اللي تبارك الله ما شاء الله خطير. وبعد ما كانت البنات الثمن الاولي ديالها كان 300، اليوم غتبقى لكم في ثمن البرومو غير 99 درهم، ثلاثة ديال التلوينات. والبنوته ديالنا دائما غتذكر لكم les pointures. مرحبا والف مرحبا. sandale noir عندنا فيها 39 و 40 و 41، وال sandale blanc عندنا فيه 39، والبيج عندنا فيه 41. دائما البنات ومع التخفيضات. شوفوا لي تبارك الله الصندال اللي كتجي مسدودة من القدام ومفتوحه من الخلف البنات. الاخوات والبنيات اللي كيبغيو رجيلاتهم يبقاو مغطين من جهة الصبيعات، ما تفلتوش ليا هاد l'article. بقات عندنا فيه deux pointures، la pointure 39 و la pointure 40 البنات، وبثمن 99 درهم غتبقى لكم. شوفوا لي ما شاء الله كيفاش كتجي في الرجيله، trop confortable البنات. بالنسبة le talon ديالها راه carré البنات، شي حاجة اللي مريحه و trop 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 classe البنات. البنات وحنا كنصوروا لكم هاد la vidéo اللي تبارك الله ما شاء الله la plupart ديال les articles ديالو برومو ب 99 درهم. دخلتنا واحد l'arrivage ديال الهبال والحماق، arrivage في الكريكسا، محبوبه الكل ومعشوقه الجماهير. دخلتنا البنات باربعة تلوينات، خليكم معنا غادي نعطيوكم les détails. دخلونا واحد زوج تلوينات، واحد زوج ديال الالوان عفوا، لاول مرة على حساب الاخوات اللي مقبلات على موسم الحج، كنقول لهم حج مبرور وسعي مشكور وذنب مغفور باذن الله. خليكم معنا في la vidéo، غادي نلبسوا لكم article وتشوفوا كيفاش كيجي في الرجيله، شي حاجة اللي تبارك الله وما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، كيف ما عدتوها فينا، top ديال top ديال top. مرحبا والف مرحبا، خليكم معنا ما تزابوش. حتى هذا الموديل ديال les ballerines mocassins، la marque ستيفال الغنية عن التعريف، حتى هي دخلت لكم في اطار ال promo وال solde ودكدكه الاسعار اللي غتبقى لكم بثمن 99 درهم البنات. بقات عندنا اربعة ديال التلوينات، les pointures طبعا محدودين. عندنا هاد الشامبان هذا بقات فيه une seule pièce في la pointure 41. عندنا هاد la couleur bleue البنات، بقات فيه la pointure 36، 37، 38، 39 و 40 و 41. عندنا هاد la couleur هادي violet البنات، شوفوا لي ما شاء الله فنيونه، بقات فيها la pointure 37، 38 و 40. عندنا هاد rose fuchsia البنات، حتى هو la couleur فنه tendance، بقات فيه la pointure 37 و 38 و 39 و 41. عندنا هاد la couleur هادي، la couleur الذهبية البنات، بقات فيها la pointure 39، 40 و 41. وبثمن 99 درهم البنات. دائما غيبقاو لكم هاد deux articles اللي بقات عندنا فيهم كل article une seule pointure. بالنسبة لهاد ال escarpin هذا اللي فيه ال mélange ديال la couleur noire مع la couleur rouge، بقات عندنا روج عفوا، بقات عندنا la pointure 40 البنات. اما بالنسبة لهاد الصوندال كما كتشوفوا معايا اللي ب la couleur rose، بقات عندنا une seule pointure اللي هي 38، ودائما في اطار البرومو غير 99 درهم، وحيت هو ال solde و la mode والثمن محدود البنات، غير بثمن 99 درهم غتاخدي ليا pochette من هاد les pochettes اللي كتشوفوا معايا البنات. هادو راه des pochettes importées، غير ثمن 99 درهم. يلا زيد، ما بقاش الرخا والرباقه. شوفوا لي البنات ما شاء الله، غادي تختاري اي article من هادو غير 99 درهم البنات. زيد ما بقاش، ها انت البنات، ها انت 99 درهم. مرحبا والف مرحبا. وعليكم السلام. وشوفوا معايا البنات التفاصيل ديال ال pochette كيفاش كتجي من الداخل. كيجي pochette sac، كاين هاد le modèle هذا، شوفوا لي ما شاء الله كيفاش كيجي من الداخل. كاين هاد le modèle البنات كتجي فيه، كاين اللي فيه bandoulière رقيقه، كاين اللي كتجي فيه la bandoulière ديالو عريضة هكا، كاين اللي كتجي فيه bandoulière رقيقه بحال هاد الشكل هذا. لا، هذا تا هو فيه عريضه. نوريكم واحد le modèle البنات كتجي فيه ال bandoulière رقيقه بحال هكا على هاد الشكل هذا. وبالنسبة لهاد le modèle هذا اللي وريتكم تا هو ب 99 درهم، فيه هاد le modèle هذا، شوفوا ليا كيفاش كيتحل البنات، وفيه ال bandoulière ديالو، فيه هاد la couleur هادي وكاينه هاد la couleur هادي. المهم بالنسبة لهادو البنات راه بقات فيهم une seule pièce، une seule pièce 99 درهم. كاين هذا حتى هو بقات فيه une seule pièce. شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش كيجي من الداخل، شوفوا ليا la qualité ديال الجلد ديالو راه زوينة بزاف وراه importé. مرحبا والف مرحبا بكم البنات. وشوفوا معايا البنات هذا الموديل ديال الكريكسا، وبعد طول انتظار البنات وتحت الطلب ديال كل الكليانات حبوبات، عاودات دخلاتنا هاد المرة بزوج ديال الموديلات، موديل اللي بالسيور وموديل اللي بلا سيور البنات. كل موديل فيه ثلاثة الالوان كما كتشوفوا معايا، ومن la pointure 36 ل 40 البنات. شوفوا لي رسائل تلبس لكم ال blanc، شوفوا لي ما شاء الله البنات. هاد الموديل اللي لابسه لكم انا normalement راه فيه بلاصة سيور، ولكن تقدري تلبسيه بلا سيور بحال اللي دايرة لي انا. بيني وبينكم راه حتى الاخوات اللي مقبلات على موسم الحج، الله يجعله حج مبرور سعي مشكور وذنب مغفور كما كنقول لكم، الله يتقبل منكم وعقبال لينا وعقبال كل المسلمين، لا يحرم شي مسلم منه. شوفوا لي انا ارتئيت نلبسوا لكم بلا سيور البنات، شي حاجة trop confortable، à part la finition، la qualité، راها شي حاجة اللي مريحه، غتنفعكم الاخوات اللي مقبلات على الحج، غتنفعكم في الطواف، غتنفعكم هكا في. ملي تكونوا كدوروا في ارجاء المملكة السعوديه، الله يديكم ويجيبكم بخير وعلى خير. وبثمن 99 درهم البنات، غتبقى لكم في اطار ال promo وال solde عفوا. مرحبا والف مرحبا. ودائما البنات في اطار الهميزات وال solde 99 درهم. شوفوا لي هذا le modèle هذا، فيه البيج، فيه ال camel، فيه ال blanc، حتى هو فيه les pointures من 36 ل 41. البنات غيبقى لكم غير 99 درهم. كاين هذا الموديل هذا اللي كيجي بحال هكا الجين البنات، كاين هاد الجين هكا foncé، وكاين le noir، حتى هو غادي يبقى لكم في اطار ال solde غير 99 درهم، و les pointures من 36 ل 41 البنات. وحتى لهنا بنات كنكونوا وصلنا لنهاية la vidéo ديالنا، اميلين اننا كنا فيه خفاف وظراف على قلوبكم. ارتئينا في هذا la vidéo هذا نعرضوا لكم les articles اللي في حدود 99 درهم، فاللي عندها 99 درهم تجري تلقى ما تشري وتعمر les sachets ديال Confort Élégance البنات. بالنسبة للاخوات اللي كيتعذر عليهم المجيء المتجر Confort Élégance، كنبغي نشير لهذه النقطة اننا كنديروا خاصية التوصيل والارسال la livraison لجميع المدن والمناطق المغربيه. ما تنساوناش من les j'aime، من les commentaires، من ال partage البنات. وحتى هنا كنقول لكم السلام عليكم وحتى الفيديو لاحق باذن الله، و bye bye.